يواصل النظام العسكري الجزائري عداءه للمملكة المغربية ومحاولة استفزازه من خلال استقبال ما يسمى منتخب كرة قدم للبوليساريو وبرمجة مباراة له مع نادي مولودية الجزائر على ملعب نيلسون مانديلا الذي سيحتضن المباراة النهائية لكأس إفريقيا للناشئين. وتسعى الجزائر إلى التغطية على فشلها في محاصرة المغرب بالمحافل الدولية مع تراجع حضورها لصالح المملكة المغربية وارتفاع الأصوات المؤيدة لمبادرة المملكة المغربية بمنح الأقاليم الجنوبية الحكم الذاتي. وفي هذا الصدد قال الحسين كانون رئيس المرصد المغاربي للسياسات الدولية إن استقبال منتخب ما يسمى بالبوليساريو أضحوكة للعالم، لأنه لا يوجد شيء اسمه الجمهورية الوهمية، لأنها لا تملك الشخصية المعنوية ولا تملك عناصر الدولة، مشيرا إلى أن ما تقوم به الجزائر وصنيعتها البوليساريو محاولة ليس لاستفزاز الشعور المغربي فحسب، بل لاستفزاز الشعور المغاربي والإفريقي، وهي خطوة ضد إرادة شعوب المنطقة في التكتل والعيش الكريم، وضد مبادئ التي تأسس عليها الاتحاد المغاربي. وأوضح رئيس المرصد المغاربي للسياسات الدولية أن جبهة البوليساريو الانفصالية تسعى إلى خراب المنطقة وإفريقيا، وتذهب ضد تيار التقدم والازدهار، وتحاول زعزعة الأمن والاستقرار، موضحا أنه كلما راكمت الجزائر الخيبات والانكسارات ركم المغرب الانتصارات. وسجل الحسين كانون في اتصال هاتفي مع صحيفة الأيام 24 أن الجزائر بإقدامها على هذه الخطوة تحاول أن تغطي على الإنجاز التاريخي للصناعة المغربية، وذلك من خلال الحفل الذي ترأسه الملك محمد السادس بمناسبة تقديم أول سيارة مغربية الصنع والنموذج الأولي لمركبة تعمل بالهيدروجين، ممن سيعزز علامة تم تصنيعه بالمغرب، موضحا أن هذا الإنجاز أبهر إفريقيا والعالم، وهو فخر للمغاربة ولكل الأفارقة والعرب. وأكد الحسين كانون أن ملف جبهة البوليساريو موضوع على طاولة الأمم المتحدة لتصنيفها كجماعة إرهابية تنشط في الساحل والصحراء، وترتبط بالإتجار بالمخدرات والجريمة المنظمة، وتربطها علاقات بالمنظمات المتطرفة، كما أنها متهمة بالاتجار بالمساعدات الموجهة للمحتجزين في مخيمات تندوف. وسجل المتحدث ذاته أن الجبهة الانفصالية أصبحت حجر عثرة للتنمية في إفريقيا، وأن راعيتها الجزائر أصبحت تعيش في عزلة دولية بسبب تشكيلها خطر على الأمن والاستقرار، مشيرا إلى أن هؤلاء الشباب الذين سيلعبون هذه المباراة لو أتيحت لهم الفرصة ورفع عنهم الحجز لعادوا إلى وطنهم الأصلي، مشددا على أن الأقاليم الجنوبية للمملكة المغربي تعرف إقلاعا اقتصاديا وتنمويا كبيرا بفضل النموذج التنموي لهذه الأقاليم، وأن الصحراء المغربية تحولت منذ 1975 إلى جنة فوق الأرض. ولفت الحسين كانون الأمر إلى أن الجارة الشرقية تخسر المليارات من الدولارات على التسليح في الوقت الذي يحتاج الشعب الجزائري إلى التنمية وتحقيق العيش الكريم. من جهته قال حسن بلوان خبير في العلاقات الدولية إن مثل هذه السلوكات تنم عن استفحال عقدة الحقد الدفين في العقل العسكري المسيطر في الجزائر، وهو ما يفسر الانجرار لا تصرفات تميل نحو الصبيانية وتعكس في نفس الوقت غياب أي أفق أو بعد النظر عند النظام العسكري في الجزائر. وأضاف قائلا لا تفوت الجزائر فرصة سياسية ولا دبلوماسية ولا ثقافية ولا فنية ولا رياضية دون التهجم على المملكة المغربية ومحاولة توقيف قطار نجاحاته في مجموعة من المجالات، ومن بينها الرياضية التي رفرف فيها العلم المغربي عاليا وكسبت جمهورا واسعا في العالم وافريقيا وحتى داخل الجزائر. وأكد حسن بلوان في تصريح خاص به صحيفة الأيام 24 أن استقبال ما يسمى منتخب البوليساريو الانفصالية في هذه الظرفية استفزاز وضيع وخبيث بعد الإنجازات التي حققها المنتخب المغربي لا أقل من 17 سنة في عقر دار النظام العسكري الذي كان يمني النفس بنصر رياضي يسوقه داخليا.
وزاد قائلا: التشويش على منجزات المملكة المغربية عقيدة متهافتة ومنخورة لقادة الجزائر ورد فعل سيء يخلط بين الرياضة والسياسة، لكنه موجه بالأساس نحو الداخل الجزائري وخصوصا الجمهور الرياضي الذي بدأ يتحرك في مواقع التواصل الاجتماعي لتشجيع إشبال المنتخب المغربي في المباراة النهائية، وهو ما أصاب الدعاية الجزائرية في مقتل. وتابع احتجاج بعض الفعاليات الجزائرية وجمهور مولودية الجزائر ضد المباراة المبرمجة مع منتخب وهمي يزعج النظام العسكري أكثر، لأنه كشف عن فشل ذريع لاستغلال المناسبات الرياضية لتصريف مواقف سياسية مناهضة للمغرب ووحدته الترابية. وأكدت مصادر مطلعة أن النظام العسكري الجزائري لم يستسغ تصرف لاعبي المنتخب المغربي بعد نهاية المباراة التي جمعت المنتخب المغربي بالمنتخب الجزائري، بعدما قامت عناصر المنتخب المغربي بمواساة اللاعبين الجزائريين وإصرارهم على التقاط صور تذكارية جماعية، بالإضافة إلى الهزيمة الثقيلة لأصحاب الأرض ب3 أهداف دون رد، إذ كان النظام العسكري بقيادة العجوز شنقريحة يحاول زرع بذور الفتنة بين اللاعبين الشباب من خلال شحن للاعبي المنتخب الجزائري قبل المقابلة، وجعل المباراة بمثابة حرب وليس تنافس رياضي. وأضاف المصدر ذاته أن عناصر المنتخب المغربي نجحت في استمالة الجمهور الجزائري الذي شجعها خلال مباراة نصف النهائي أمام المنتخب المالي، ما شكل صدمة كبيرة للنظام العسكري الحاقد على المملكة المغربية، خصوصا أن حب الشعب الجزائري للكرة المغربية ارتفع بشكل كبير بعد الإنجاز الكبير للمنتخب المغربي الأول في كأس العالم الأخيرة عندما وصل لنصف نهائي البطولة. وختم نفس المصدر حديثه بكون النظام العسكري الجزائري يسعى دائما لاستغلال الرياضة لمهاجمة المملكة المغربية بسبب تنظيم التظاهرات الرياضية الكبيرة وعدد من الأخطاء المرتكبة في التنظيم، خصوصا في كأس إفريقيا للمحليين أو كأس إفريقيا للناشئين الجارية حاليا في الجزائر، وبطولة كأس العرب الأخيرة للناشئين التي عرفت أحداث مخزية كان وراءها النظام العسكري، كلها تظاهرات شهدت اختلالات تنظيمية مقصودة من النظام العسكري الهدف منها تشويه صورة المملكة المغربية. وفي نفس السياق قرر الاتحاد الإفريقي لكرة القدم تأخير المباراة النهائية التي ستجمع المنتخب المغربي لأقل من 17 سنة بالمنتخب السنغالي برسم نهائي كأس إفريقيا للناشئين. وتم تأخير مباراة المغرب والسنغال التي سيخوضها المنتخبان يوم غد الجمعة ل2 عن الوقت الذي كان قد تم تحديده سابقا. وجاء قرار الاتحاد الإفريقي لكرة القدم بتأخير ساعة للمباراة النهائية بين المنتخبين المغربي والسنغالي بسبب مباراة الأهلي المصري والترجي التونسي في نصف نهائي دوري أبطال إفريقيا.